ارحب ابوي، اطلع اطلع. وين اطلع؟ اطلع معنا، زحفان البيبان مطرحات وسرعة وغضب. لا شكرا حبيبي. اطلع، ايش بيك خايف يا عمي؟ شوف معنا دباديب يا ابوي، دباديب وتسلية اطلع لا تخاف. شكرا. اطلع، العالم يوقف بعد 7000 ضغط يا عمي. الله ما تبي؟ لا شكرا تندم. تسلم. تندم والله، بيفوتك اشياء كثير، لكن انت الخسران. مرحبا بكم أعزائي الفيلمرز من كل مكان في توب 10 مليان حماس، سرعة وريحة فرامل. اليوم فيلمر يعدد أفضل 10 أفلام سباقات سيارات. حنستثني من هذه القائمة أفلام الجريمة والمطاردة اللي كان فيها سيارات زي بوليت، رونن، إيطاليان جوب أو بيبي درايفر. ممكن نعمل لهم قائمة لوحدهم مستقبلا. وتركيزنا حيكون على الأفلام اللي عرضت سباقات تحبس الأنفاس، سواء كانت في مضامير أو شوارع، وقدمت قصص إنسانية مثيرة في حبكات ممتعة. واسمحوا لي قبل ما نبدأ بالقائمة نستعرض 3 أفلام ما دخلتها لكنها تستحق الذكر. Grab that special one and jump into your candy-colored custom or your screaming machine, cruise downtown and catch American Graffiti. أمريكان جرافيتي بإخراج جورج لوكاس. هذا الفيلم ترددت كثير إني أذكره في هذه القائمة بحكم إنه قصته الرئيسية ليست عن السيارات وما في إلا سباق واحد نهاية الفيلم، لكن في له قصة مراهقين جيدة في آخر أيام المرحلة الثانوية في سبعينات الولايات، وتشوف علاقاتهم، درامتهم وضحكهم. ما أبغاك تشوفه عشانه فيلم سباقات سيارات، لكن عشانه فيلم كلاسيكي حيستاهل وقته. أصدقائي عشاق الأنمي، ما نسيتكم، لقيت لكم فيلم سباقات أنمي بديع اسمه ريد لاين. أكثر من 100,000 رسمة يدوية، ما في ولا لقطة CGI مصنوعة بالكمبيوتر، بإنتاج ماد هاوس اللي اشتغلوا عليه لأكثر من 7 سنوات، بقصة ممتعة وسباقات أندر جراوند مستقبلية دارك رهيبة ورسوم مذهلة. We are competing to win. And if you no longer go for a gap, you're no longer a racing driver. وأخيرا الوثائقي الرائع سنة، اللي يحكي قصة بطل العالم في الفورمولا 1 البرازيلي سنة، وقصة صعوده في عالم سباقات السيارات ووفاته في حادث في بطولة العالم في إيطاليا عام 1994. الفيلم مؤثر جدا، قوي جدا، وبدعة على مستوى صناعة الوثائقي. أما الآن فحان وقت الدخول إلى قائمتنا المبجلة. Let's go. I spent 2 years thinking about one moment. He set me up. In our world, you always go back. مخرج مبتدئ يجيبوه عشان يخرج فيلم بنفس اسم لعبة البلاي ستيشن الشهيرة نيد فور سبيد، بطولة ايرون بول ولينكون بوروز من بريزن بريك، وقصة تجارية فقيرة جدا. يخرج بطلنا من السجن ويشارك في سباقات شوارع على أمل أنه يخلص وينتقم من الناس اللي ورطوه أصلا. الفيلم على الرغم من أنه فيه سباقات حماسية وسيارات رهيبة، إلا أنه استقبل نقديا بشكل سيء، رغم أنه نجح على شبابيك التذاكر وجاب ما يزيد عن 230 مليون أرباح من 66 مليون ميزانية. إلى أنك تيجي تشوف تقييمه في مقياس النقاد في روتن توميتوز حتلاقيه 23%. There's nothing I can't do with a race car. You run good? Thank you. We'll see how you do the crowd. We can fix it right here. Now what's it gonna be?
توم كروز يا صاحبي، السائق الجذاب العصبي اللي يشارك في سباق ناسكار الشهير، يعني لك أن تتخيل كمية السرعة والأكشن والمؤثرات البصرية الخيالية إلى حد ما اللي حنشوفها في دايز اوف ثاندر، بقصة عادية جدا ما عجب النقاد لكنه رابح جدا على شبابيك التذاكر، بمشاركة نيكول كيدمان وروبرت دوفال وإخراج توني سكوت نفس الآدم اللي أخرج مع توم كروز فيلم توب جن. فأكيد لو أنت فيلمر حتلاحظ الشبه بين الفيلمين. بشكل عام دايز اوف ثاندر فيلم سريع جيد وفيه مشاهد أكشن جيدة وسكور موسيقي رائع من هانز زيمر، واستحق معانا المركز التاسع. I created Death Race 6 years ago. I now have as many viewers as the Super Bowl. The drivers are convicts and the rules are simple. There are no rules. Win and get your freedom. الجزء الأول من سلسلة تجارية استمرت كثير وكل ما لها بتسخف وتفشل، لكن هذا لا يعني إنه إحنا ننسى قيمة وجودة الفيلم الأصلي الأول من سلسلة ديث ريس. في عالم ما بعد الثورة الصناعية وفي سجن متدمر، يدخل المساجين في سباق سيارات مسلحة وهدفهم إنه الفائز في السباق يقتل الباقين ويحصل على الجائزة اللي هي إطلاق سراحه، بإخراج نفس الآدم اللي أخرج لنا الأجزاء الأولى من ريزيدنت إيفل وبطولة جيسون ستيتثم. الفيلم مدجج أكشن وأسلحة ونيران ودماء، عليه ميكست كريتيكال ريفيوز لكنه نجح على شبابيك التذاكر. Le Mans. At 200 miles an hour, the pressure of winning and losing is tough enough. Explaining it to someone else makes it even tougher. This isn't just a 1,000-to-1 shot. This is a professional blood sport, and it can happen to you. الكلاسيكي لومان أحد فيلمين موجودة في قائمتنا تتكلم عن سباق التحمل الفرنسي الشهير ذو 24 ساعة لومان. رغم أنه على مستوى القصة والحبكة عادي، ورغم أنه أشبه بوثائقي من كونه روائي يوثق السباق ومراحله، ورغم النقاد اللي ما عجبهم والكوارث الإنتاجية، إلى أنه مع الزمن تم تقديره ويصنف كفيلم سباقات كلاسيكي. ما تقدر غير أنك تعجب بأداء وحضور ستيف ماكوين اللي كان هوت شوت الستينات والسبعينات. ستيف ماكوين كان مهتم جدا بالسيارات والسباقات بجانب مهنته كممثل، وشال فيلم لومان على ظهره إنتاجيا رغم تغير المخرجين اللي كانوا يتضرروا من تعامله، لكنه في النهاية ترك لنا فيلم كلاسيكي جيد يستحق المتابعة. Ricky Bobby is a driver. Yeah, it's a real deal down there. Ricky Bobby wins it in reverse. What does that do? Does that blow your mind? That just happened. إذا كنت تعتقد إنه ويل فارل وجون سي رايلي مهرجين يضحكوا عمره ما يطلع منهم فيلم جدي، فأنا أتفق معاك، هم فعلا مهرجين، لكن تهريجهم هذا مو دايما يطلع خالي من كتابة جيدة ورمزيات ذكية. تالاديجا نايتس أعتبره يا صديقي فيلم بارودي لكل أفلام السباقات اللي شفتها وحتشوفها، كوميدي تهريجي في المقام الأول، لكن ما بين السخف والفلة حتلاحظ شوية ذكاء في الكتابة وانتقاد للرأسمالية وثقافة الشو والإكسس الأمريكية. بإخراج آدم مكي الفيلم نجح على شبابيك التذاكر واستقبل نقديا بشكل جيد. Let's go for a little ride. نعم يا صديقي، وصلنا للي انت كنت مستنيه من اول، السرعة والغضب، السلسلة اللي بدأت في 2001 ونزل منها الى الان حوالي 13 فيلم، تحفة سباقات الشوارع. رغم انه بعض اجزاء السلسلة وخصوصا الاخيرة صارت تجارية بشكل مقزز، وصاروا يحاولوا يقدموا ستانتس ومشاهد اكشن غريبة تكاد انك تلخبط بينها وبين افلام المبالغات الهندية، الى انه الجزء الاول
الثاني، الثالث شوية، والخامس أعتبرهم جيدين ويستحقوا وقت كل فيلمر. بطولة فين ديزل وبول ووكر اللي للأسف غادر عالمنا أثناء إنتاج هذه السلسلة. الاثنين صعدوا للنجومية بسبب فاست اند فيوريوس، وما تقدر كمشاهد ومتابع للأفلام ولهوليوود ومحب للسيارات خصوصا أنك تتجاهل قوة تأثير وسمعة فاست اند فيوريوس الشهيرة. Speed. Hey, Langdon, you ready? Oh, yeah. The rookie sensation came into the season unknown, but everyone knows him now. You're my hero, Mr. McQueen. Fred, thank you. He knows my name. He knows my name. رابعا، فيلم الانيميشن الوحيد في قائمتنا من ديزني، كارز. اكيد حتقول لي ياهو سيارات تتكلم، ناقصني انا افلام اطفال. حقول لك على كيفك، بس خذ مني شوية واعطيه وقتك. حاول. الفيلم عائلي مو بس للاطفال، ويعلم كل الاعمار، وممتع ومسلي ومضحك لدرجات ما تتصورها، باصوات ممثلين كبار كثير، اهمهم بالنسبة لي اوين ويلسون في صوت الشخصية الرئيسية السيارة ماكوين. نعم، سموها ماكوين تيمنا بعاشق السيارات الرائع ستيف ماكوين. الفيلم ناجح جدا نقديا وعلى الشباك، جاب ما يزيد عن 400 مليون من 120 مليون ميزانية، واستحق مركزه في قائمة. That's what they come for. أقدم فيلم في قائمتنا من 1966، جراند بري. جراند بري هو اسم سباق السيارات العالمي الأشهر قبل ما يصير اسمه فورمولا 1. انت هنا يا صديقي أمام فيلم 3 ساعات، ملحمة سينما، كان ولا يزال مرجع مهم لأي أحد يفكر يحط سيارات في أفلامه. قصة 4 سائقين في الجراند بري وتحديهم مع بعض وصراعاتهم المختلفة داخل وخارج حلبة السباق، بإخراج جون فرانكنهايمر، وممثلين وسائقين من بريطانيا، أمريكا، فرنسا، اليابان، إيطاليا وغيرهم. جراند بري فاز ب3 جوائز أوسكار على الإنجازات التقنية الغير مسبوقة في التصوير هذاك الوقت، مقدس عند النقاد، ونجح على شبابيك التذاكر وقت نزوله. Who's that? It's Niki Lauda. He's just been signed by Ferrari. I'm both quicker than you and better at setting up the car. James Hunt is a proven winner at the highest level. Is there a question? Why are you just trying to piss me off? This is an incredible battle between these two drivers. في المركز الثاني يجينا رش، قصة صراع حقيقية بين سائق نمساوي متزن بيرفكشنست وآخر بريطاني صايع عاشق إدرينالين أثناء الفورمولا 1 عام 1976. الفيلم عرض السيرة الذاتية للسائقين والحوادث المختلفة سواء كانت في سياراتهم أو حياتهم العاطفية. شخصية نيكي لاودا السائق النمساوي خصوصا بالنسبة لي شالت الفيلم بأداء الممثل الألماني الأسباني الرائع دانيال برول، ومشاركة كريس هيمسوورث بدور شخصية السائق جيمس هانت. الفيلم فاز ببافتا وتعرض في تورونتو وترشح ل2 جولدن جلوب، ولاقى ردة فعل نقدية إيجابية جدا. صحيح رش فيلم تقني جيد، حتشوف فيه سباقات سيارات وسرعة وإثارة، لكنه أيضا دراما بديعة وفيلم مكتوب صح يستحق وقت. Suppose Henry Ford II wanted to build the greatest race car the world's ever seen to win the 24 hours of Le Mans. What's it take? Well, it takes something money can't buy. Money can buy speed. What isn't about speed? You need a pure racer behind the wheel of your car. That's Ken Miles. I don't trust him an inch. We heard he's difficult. No, Ken's a puppy dog. وأخيرا يا صديقي، مركزنا الأول في هذه القائمة اليوم هو فورد فيرسس فراري من العام الماضي. نعم، أيضا بيتكلم عن سباق التحمل الفرنسي الشهير لومان، لكن هذه المرة بنركز على الفريق الأمريكي، وهم يشتغلوا على تطوير سيارة الفورد GT40 الشهيرة عشان يقدروا يفوزوا فيها على سيارات فراري الإيطالية الخرافية. الفيلم أمريكي بالملي ومسلي جدا على جميع الأصعدة، بإخراج جيمس مانغولد
مشاهد وأداءات شالت الفيلم، خصوصا من كريستيان بيل بالإضافة لمات دايمون. وزي ما شفنا العام الماضي الفيلم انحب من الجميع، ترشح ل4 أوسكارز، فاز منها ب2، وأثبت إنه ما زال في قصص بين البنزين والكفرات تستحق المشاهدة. هذه كانت قائمتي يا صديقي الخاصة لأفضل 10 أفلام سباقات سيارات على مر التاريخ، اللي ممكن تختلف فيها معايا في الاختيارات أو حتى في الترتيب، وحاحترم اختلافك جدا. بالعكس عندي فضول أعرف إيش هو اختلافك ورأيك، فاكتب لي هو في التعليقات. زر السبسكرايب حيسهل تواصلنا، واللايك لو أعجبك الفيديو، وقول لي إيش في توبتنات ثانية تبغى تشوفها في فيديوهات قادمة من فيلمر، ودايما كون فيلمر. لا بابا قال لي ما اطلع معي. اقول بابا الله يلعن